السلام عليكم مشاهدي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا كلكم على خير وبخير. جيتكم في فيديو جديد، نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم. ما نسونيش البنات من الدعم ديالكم، les likes ديالكم، abonner ديالكم، اشتراك ديالكم في القناة. جيتكم في فيديو جديد اللي هو الشعرية بالدجاج بالطريقة ديالي. كناخدو كوكوط، كنديرو فيها، كنحكو فيها بصله محكوكه والدجاج، الدجاج على حسب الافراد العائله، وكل حسب المستطاع كل اي واحد. عندي فص ديال الثوم تا هو محكوك، عندي معلقه ديال الربيع، عندي الزيت مخلطه ما بين البلدية والروميه، نص كاس صغير صافي، وعندي مطيشه محكوكه. نتمنى من الله يعجبكم الفيديو ديال اليوم. صافي غندير فوق البوطه يتشحر مزيان. صافي بعد ما تشحر دابا غنزيد التوابل. عندي خرقوم، عندي بزار نص معلقه صغيره، عندي سكنجبير نص معلقه صغيره، عندي تحميره، عندي ملحة على حسب الذوق كل واحد. صافي انا غنزيد واحد نص معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك. صافي ونخلط المكونات كما كيبان لكم في la vidéo. كنخلط في ديك العطريه مع ديك الدجاج. صافي هنا البنات غنزيد الماء غليان، نزيد هنايا الماء باش نسد عليه، باش نخلي ديك الدجاج يطيب. ما يطيب الدجاج ونزيد نضيف الشعرية. صافي البنات دابا صافي غنسد على الكوكوط ديالي ونخلي ديك الدجاج يطيب. كما كيبان لكم في la vidéo. كتجي البنت كتجي بنينه، سريعة في التحضير، دغيا كتوجد، دغيا كتوجد. ما كتاخدش معانا الوقت بزاف، دغيا كتوجد. صافي بعد ما طاب الدجاج ديالنا غنحلو عليها، غنزيدو عليها الشعرية ديالنا، غنشوفو الماء الا خصها الماء مازال غنضيفو ليها الماء، الماء غليان طبعا. صافي ما ضفنا الشعرية ديالنا نخليوها دابا طيب. ها هي البنات كتجي زوينة، خليو فيها شوية د la sauce كتجي زوينة البنات. نتمنى من الله تجربوها، ما تنساونيش من الدعم ديالكم. السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله، خليكم مع الصورة.